وش اسوي لك؟ ارقص لك مثلا؟ افتح الباب يا والدي، افتح الباب. مين انت؟ انا مروان تلودي. فاتح سربرايز ماذر أنا حرامي. صدمني موقفك من اللي قامه وقعد اطوع حروفي وفكري وجهتي، اطوع حروفي وفكري وجهتي. لازم تستنى الماما. انا مروان تلودي. صومي خايف والماما صدمني ما كان لازم تفتح الباب يا انا مروان تلودي و مامي. رد علي وليد. من انت؟ انت مين؟ القرش الاسود. مسكين. من انت؟ انت مين؟ القرش الاسود. القرش اها مرحبا. شو بدك؟ بدي أسلم عليكن على الجيران. انا مروان تلودي. المغفل العامل فهمان. أنا بدي أسلم عليكن على. اكيد لحظة اكيد. افتح الباب يا وليد. انا مروان تلودي. اكيد هالحرام. وناوي على شيء اجرامي. الو شرطة. سلام عليكم تجديد. وجه اللائم مغمي. يا والد وين المفتاح؟ هالشي والله مو معقول. يا عمو هلا بترتاح في السجن. سربرايز ماذر هالشي القرش الاسود. يا عمو هلا بترتاح في السجن، بتضل على طول.